عليها وأنا مالي موجودة. ياه، اسمعوا على هالسمعة. ما صار شيء اختي ام بشير، شو خربت الدنيا؟ بعدين نحن اهل. شو ما كان ام عصام، ما بصير ينكشف على البنت وحماتها ما تكون موجودة، مو هيك الأصول تقبريني ولا ما بتعرفي؟ بعدين شو بيعرفني انه جميلة ما فيها شيء؟ شو بكي ام بشير؟ عم تكذبيني؟ لا ما عم كذبك، بس انا ما سمعت ام زكي. لكان شو القصد من كلامك خالة ام بشير؟ ما قصدي شيء تقبريني، بس اللي عملتوه غلط. يا ستي غلطنا ومنك السماح. ياه، وليش عم تحكيها هيك بنفس مأنزعة؟ لك شبكي ام بشير شبكي؟ حالفة يمين لتجي تتخانقي معي؟ لا حبيبتي مالي حالفة يمين اجي اتخانق معك، بس تقبريني انت بتضربي من راسك ومو عاملة قيمة لحدا، ولا الأجنباوية لحست لك مخك ونستك العوايد والأصول. عيب عليكي ام بشير، عيب عليكي تحكي هالحكي. انت عم تحكي عن العيب سعاد خانم؟ العيب اللي انت عملتيه. يو شو بنا خالة ام بشير؟ لك شو صار لي؟ ما صار لي شيء، بس مالك شايفة امك؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال ضربني وبكى وسبقني واشتكى. هذا انت الواحد ما بيقدر ياخذ منك لا حق ولا باطل. خاطرك دلال. لا حول ولا قوة إلا بالله، منين طلعت لي بهالقصة هاي؟ شو بعرفني؟ طولي بالك يا مو، طولي بالك. ام بشير، يا ام بشير. ليكني ليكني ام زكي، طمنيني ام زكي. لك اسم الله عليها مثل الفلة ما فيها شيء. انت متأكدة من هالحكي؟ يو قال متأكدة، ايه متأكدة ونص. شبك ام بشير؟ شو نسيتي مين أنا؟ ألف الحمد والشكر لك يا رب، بس ليش ما عم تحبال؟ الله لسه ما رد لها، انت بتتدخلي بإرادة الحق حرام. حكم الله على عيني وراسي، بس يا ام زكي مشتهية اشوف ذرية لابني قبل ما الله ياخذ امانته. ولا يهمك، باذن الله بدك تشوفي ذريته وتفرحي فيها. بس وين هالفنطي اللي عملتيه مع سعاد خانم؟ مو حلو ابدا. ليش مو حلو حبيبتي؟ ما بصير تكشفي على كنتي بدون ما اكون موجودة. اختي بصير ما بصير، كشفنا وخلصنا. ها ايه معناتها معي حق. معك حق. صحيح نسيت اقول لك، اوعي بكره تنسي ما تيجي على الحمام. هو هو علينا وعلى الحمام. لك يا حبيبتي المخلوقة عاملة عزيمة، مالك شايفة هالمصايب اللي عم تجي على الحارة؟ بركي هالفدوى بتروح المصايب. ياسمين الشام على خدي وحلاوة العسل من شهدي، اسم الله قمر يا عليك يا قمر، يا قمر يا مزور، من قدك قدك ميز ميز، قدك قدك ميز يا قمر. شو رايكم نلعب هلا حزورة عروستي؟ والله تعي بلشي، يلا بلشي. ما بدي انا، هلا بيقولوا انه انا اللي عم صعبها وبينطبزوا مني. لا لا لا، ما حدا رح ينطبز، بلشي بقى. يلا قوليها انت اللي بتعرفيها، قولي. طيب ماشي، خليني اضمر بالاول. ما تصعبيها. يلا يلا ان شاء الله. ضمرت ورح ابلش من عند سعاد خانو. عروستي مرات شعرها مسرح ومرات منكوش. ماشي، خليني اضمر بالاول. لا تصعبي، يلا. يلا ان شاء الله. ضمرت ورح ابلش من عند سعاد خانو. عروستي. مرات شعرها مسرح ومرات منكوش. ام حاتم. عروستي. كل يوم كل يوم بتتحمم. نظايفي. استني استني في ريال دقيقة. يا ستي يا ستي. إيه لا، ما في تكة وما في استنى. ما عرفت. ام زكي. عروستي. بيمسكها الرجال وبياخدها وبيجيبها، بياخدها وبيجيبها. هاي بعرفها من زمان، وقفي لاتذكرها بس، وقفي لأقول لك. لك شو هي هاي؟ ايش بعرفني؟ يبريكي بحمى احكي. ما بعرف. اقول لك الدغري والله ما حذرتها. فوزية. عروستي. رفيقة كل النسوان. مبينة ام زكي. خرسي يبريكي بحمى، أنا الرجال بياخذني وبيجيبني، خرسي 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 خرسي. ايه ما حذرتوا انتوا التنتين. ام بشير. عروستي، لا تصعبيها. بتفوت على كل اوض البيت. استني استني شوي. نعمة. عروستي. كل يوم كل يوم بتصبحي بوشها، وإذا ما حملتيها بتاكلي خناقة. أنا شو عرفني؟ ما عرفتها. لطفية. إيه يامو، عروستي. تتخانقي عليها أنت وضرايرك. إيه ما عرفتها. يبعت لك إن شاء الله. هدى. إيه خالتي فريال، عروستي. بيمسكها الرجال وبيحلشها من شعرها وبعدين بيعلقها على الحيط. العمى شو هي؟ ما بعرف. عرفتها. ويا على عيونك يا فريال، هي المقشة. حذرتيها يا محورة أو يا مقوصة. مزبوط. فيها أبو بدر. الزبال تبع الحارة بيروح وبيجي فيها مشان ينظف لنا الدرب، والمقشاتي بيحلشها من شعره وبيعلقها على الحيط، ولطفية خانم اللي ما حزرت يا مقطعة بتتخانق هي وضرايرها عليها. يلا يا هنا خلينا نسمع طرب شوي. يلا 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 سوا يا حلوين نسهر في ظلال الياسمين. لك وين امك لهلا؟ معقولة لهلا عم تتكيس؟ قريضة ان شاء الله. لك ما بتعرفي يا لامي قلبها بارد بالحمام. حاتم وين ام ظافر؟ طولت بجواني. إيه معلش، احسن ما تجي وتورجينا ذهباتها. يا على عيونك بلا الحكي، قايمة بواجبنا المخلوقة. ايه. على دقائق البني يسلم لي الناقش والحني، روحي فداء عيوني وانتي ما بتسألي عني. على دقائق الأحمر يسلم لي شعرك الأشقر، شفنا عالدرب بتتمخطر، حكيتها ما استحت مني. ليلى لبست قميصها كل العزان عكيسة، يقصف عيون عريسة والكفن حقه مني. على دقائق البني يسلم لي الناقش والحني، روحي فداء عيوني وانتي ما بتسألي عني. على دقائق الأحمر يسلم لي شعرك الأشقر، شفتها عالدرب بتتمخطر، حكيتها ما استحت مني. ليلى لبست قميصها كل العزبان عكيسة، يقصف عمر عريسة والكفن حقه مني. يلا يا جماعة يلا تفضلوا على الأكل. يلا يلا. شايفة يا مو؟ شايفة ام بشير كيف كل الوقت عم تطلع على نعمة؟ ايه لانه عم تغيظني يا مو. شو يعني يا مو؟ لا تكون حاطة عين عليها. والله إذا بتطلبها لبشير ما بخلي جميلة عندهم دقيقة واحدة، هذا اللي ناقص. بنات أبو عصام ما حدا بيتجوز عليهم حبيبتي. قومي يلا. وين أمك؟ والله طولت، ما حلوة نبلش قبل ما تجي. ليك ليك جاية خالتي، عم تجيب الحلو. ريت قبري قلبي ريتك، اللهم صل على النبي. تسلمي لي يا رب. كلي كلي. حاتم حاتم، ليكي لي ام بشير رح تاكلها بعيونها لنعمه. حقها، بس والله مالي سخيانه ببنتها لسعاد. لك شو حقها ما حقها، وليه على قامتكم انتوا التنتين؟ لك تروح عينكم وتطور عليكم الثانية، شو بدكم فيها؟ عندها جميلة مثل الفلة، اسكتوا بقى. واذا كانت مثل الفلة، ليكو عصام متجوز 3 وواحدة منهم بنتي. بالله. اي والله الصبيحه مو كثير طيبة اللي انا بعملها اطيب. هي على اساس انت يعني بتعرفي تطبخي؟ دخيلك. يوم يومك معتمدة علينا بالطبخ، عملتي لي فيها جديدة. اسكتي انت وياي، عدمني اياكم، كلوا اسكتوا. كلي يلا كلي. يلا تضبي. عملتي لي فيها كابرلي. يلا خلص ما تجيبيها قدام العالم. اشتريت لك هالبصلايه. هيك سلم ايديك، خدي يا انت. كنت طيبة الصبيحه. لك انت ما بتوافقتي هالاكله، ما بتوافقتي. اذا الصبيحه مو لك، بطنك مو لك. كلي حبيبتي، كلي كلي. من ايدي، من ايدي، امانه امانه.